السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى على قناة غروب pour la communication française، الفرنسي مع كازا. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا معنا من خلال داكشي اللي كنحطو concernant l'apprentissage de la communication française. وكما كنا تكلمنا في المرة اللي فاتت على اننا باقيين في اطار اننا في هذا الشهر هذا كنقدموا كل ما عنده علاقة بما يسمى بالدخول والعودة الى المدرسه. Le monde، يعني ceux et surtout ceux et celles qui s'intéressent à notre matière، donc غادي ça pose aucun problème بالنسبة لهم، يعني مزيانه، طريقه سلسه، طريقه qui fait la différence ما بيننا وبين les autres bien sûr. نتمنى ان شاء الله انني نكون دائما في التالق اللي تمنيتيه عليا واللي قلتوه. فشكرا مرة اخرى وندوز على بركة الله. La leçon ديالنا ديال aujourd'hui، ce sont les matières scolaires qu'on apprend، مثلا اللي كنتعلموا في المدرسه، كنمشيو كنقراو مواد. اذا باش ما نطولش، غادي نتكلموا على فاش كنقول les matières، il y a des matières à étudier. ما كنحددش ال niveau، انا غنتكلم على les matières كاملين وكل واحد يحدد ال niveau ديالو. اذا parmi les matières اللي كنقراو par exemple les langues. اذا غادي نتكلموا على اللي كنشوفوه في الحياة بشكل اجمالي بالنسبة للمدارس ما بين الابتدائي والاعدادي والثانوي. من بين les matières اللي كنقراو عندنا، غادي on va commencer par les langues، d'accord؟ اذا عندنا les langues. quand on dit les langues، ما كنحددش انا اش من langue. donc normalement فاش نتكلموا على الابتدائي ولا على حسب المدرسه، حنا كنتكلموا وكل واحد راه كيعرف la langue اللي عنده. donc on commence par les langues، on dit la langue، d'accord؟ la langue arabe، d'accord؟ عندي la langue aussi anglaise et également la langue française. Voilà. إذن هادو j'ai commencé par les trois langues. D'accord؟ Nous avons aussi d'autres matières. إذن غادي نمشي comme ça. Là, je suis en train de parler sur les langues que vous prenez dans votre classe. D'accord؟ Je vais passer aussi les autres matières، يعني المواد الأخرى اللي عندنا. مثلا غادي نمشيو l'éducation. L'éducation وهي التربية. D'accord؟ On parle sur l'éducation. Quoi؟ Comme quoi هاد l'éducation islamique. L'éducation islamique. عندي aussi l'éducation، قبل ما ندوز لهنايا قلنا l'éducation islamique وهي التربية الإسلامية، d'accord؟ التربية الإسلامية. إذا تكلمنا على langue، اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، ثم اللغة الفرنسية. من بعد دزت l'éducation islamique، وهاد l'éducation وقت ما شفتها كنتكلم على التربية، d'accord؟ l'éducation islamique، je vais mettre là deux points باش كل ما كنقول واحد l'éducation كنزيدها هنايا. اذا عندي l'éducation sportive ولا l'éducation physique وهي التربية، يعني l'éducation physique، d'accord؟ عندنا une autre éducation اللي كنقرا دابا وهي l'éducation familiale. donc encore une fois éducation l'éducation familiale اللي هي يعني التربية الاسريه، التربية الاسريه. اذا قلنا التربية الاسلاميه، التربية البدنية وهي sport. الا بغيت نقول هنايا تنتكلم على sport، d'accord؟ اذا pour l'explication et puis après je parle sur l'éducation islamique، pardon، familiale، l'éducation civique اللي كتعطيني التربية على المواطنه، d'accord؟ l'éducation civique. دابا غادي ندوزو les autres matières. donc غادي نبداو ب les matières بدون ما نتكلم على واش successives، مثلا بالتسلسل او لا مثلا بشكل اللي هو عشوائي. غادي نتكلموا على المستويات الا بغينا نقولوا. لما تنتكلم على الفلسفة ما يمكنش نتكلم عليها في الابتدائي، d'accord؟ اذا تنتكلموا على les maths d'abord. alors عندنا la matière، اذا تنقولوا la matière de maths. La matière، مادة الرياضيات، les mathématiques، d'accord. عندي la matière également، هنا غادي تبقى عندي هادي ديالتي كنعاودها. La matière de quoi؟ De la technologie par exemple. La technologie وهي التكنولوجيا. هذه المادة يعني مع مادة ديال التكنولوجيا اللي كدار مثلا في واحد المستوى اعلى. ما تنتكلموش دائما على الابتدائي باش ما نخلطش، d'accord. La matière de la science ولا les sciences، d'accord. نتكلموا على المواد او مادة العلوم. Parle également sur la matière او تنتكلموا على la matière ديال، donc كنديروا la matière ديال la musique، ديال مادة الموسيقى. وكنتكلموا aussi على مادة la chimie، d'accord، ال chimie وهي الكيمياء، d'accord، الكيمياء. عن ال maths، الرياضيات، التكنولوجيا، العلوم، موسيقى والكيمياء. مادة ديال ال physique، la matière de la physique. Bien sûr كل واحد فينا تيكون doué في واحد la matière. كنا تكلمنا على هاد الكلمة اللي كنا قلنا ديال doué. Donc doué شي واحد اللي تيكون مثلا بارع في واحد الحاجة كيديرها. Peinture وهي الرسم، اذا مادة الرسم. عندي la matière ديال l'informatique وهي الاعلاميات، d'accord، مادة الاعلاميات، l'informatique. اذا الرسم، عندي الموسيقى، عندي الكيمياء، عندي ال physique فيزياء، ثم عندي la peinture اللي هي الرسم، وعندي l'informatique اللي هي الاعلاميات. ولا زدت معاها هنا تنمشي حتى la matière ديال les beaux-arts. Voilà les beaux-arts. اذا ماشي راه كاينين d'autres matières مثلا على حسب كل مؤسسة اللي كديرهم. مثلا كاينين الاساسيين اللي ما كنناقشوهمش، وكاينين مثلا لما كنتكلم على مادة الموسيقى فكنتكلموا على ce qu'on appelle ال solfège، ولا تنتكلموا على السولفيج هما دوك هاد المادة كتقرا فيها دوك النوتات الموسيقيه، d'accord، كيفاش كتقرا، كيفاش مثلا كترسم، كيفاش. اذا هذه ما كنهضروش فيها على اننا بغينا ندخلو ونعزفو ونشطحو، d'accord، راه كنديرو موسيقى لان البعد على البعد ديال واحد المسالة راه كيجي على حسب اش عندي انا هنا. لما كنتكلم على الموسيقى فراه عندها واحد الدور، d'accord، راه عندها دور الموسيقى لاشياء عديده، ولكن انا ما كندخلش في هذا الباب باش نقول لك لا راه خص دار ولا هذا مثلا، ولا خص ولدك يقرا الموسيقى. هواية من الهوايات، d'accord، اللي كنا تكلمنا عليها في فيديوهات سابقين وغادي نتكلموا عليهم عاوتاني في فيديوهات اخرين. كل اش كاين، كما كل واحد ممكن يكون هو fort ولا forte مثلا في مادة من المواد اللي موجودة هنايا. ثم بالتالي ملي نتكلموا على les beaux-arts مثلا هنا تنمشيو للمعاهد ديال الفنون الجميله، d'accord. اذا فاش نتكلموا على تكنولوجي ولا تنتكلموا داخله فيها la peinture، الا تكلمت على la peinture مع la technologie، d'accord، مع les beaux-arts bien sûr راه كيمشي حتى نوصل انه تدخل ليا ce qu'on appelle ديك l'architecture اللي هي الهندسه. اذا راه كل matière هي راه عندها واحد العلاقه. اذا كيف ما قلنا نزيدو في la matière اللي عندنا واحد la matière، d'accord، une matière ولا واحد la matière هادي ديال les SVT. SVT لما كنشوفها هكا تنقول sciences de vie et de terre, sciences de la vie si vous voulez dire, sciences de la vie et de la terre، d'accord، les SVT. والتخصصات راه كتجي من بعد ما كنمشيو للثانوي bien sûr، ديك الساعة كنبداو نتخصصو اكثر. Donc وغادي نزيد donc une autre matière، la matière de، d'accord، matière ديال la philosophie. Voilà, bien sûr, فاش نتكلموا على par exemple واحد la matière راه عندها مولاها، كما تنقولوا مثلا il est connu par quelqu'un. بحال تكلمنا على la philosophie راه تنتكلموا على افلاطون وتنتكلموا على سقراط, d'accord. اذا هكا غادي نكون دزت من المرحلة الاولى اللي تكلمت فيها على les matières، ومن بعد غادي ندوزو كيفاش تنعبر في الجمل ديالي على la matière que j'aime et la matière que je n'aime pas. À tout de suite. اذا دابا غادي نحاول نستعمل جملة aimer, d'accord, كنا نتكلم عليهم، adorer, préférer وعندنا détester، كنا تكلمنا عليهم. دابا غادي نعاود نزيدهم بالنسبة les matières, vous voyez، وغادي نحاول باش نكون bref, d'accord. اذا تنقول par exemple la matière que je préfère, d'accord, je préfère, c'est quoi? C'est le، وكتمشي لهذوك les matières. عندنا مثلا c'est le ولا c'est، ندير deux points ديالي هنايا عاد ندير la matière. Alors la matière que je préfère, c'est la matière de maths, la matière de sciences, la matière de physique, la matière de chimie, etc. تاخذ la matière ديالك من الجزء الاول اللي درنا وكتزيدها هنا, d'accord. La matière ولا moi j'aime beaucoup, d'accord, l'heure de maths. اذا الساعه ديال les mathématiques هي المفضلة عندي, d'accord. هادي وحده. غادي ندير ce que j'aime comme matière, c'est la chimie. D'accord. La chimie, la philosophie, l'histoire géo aussi, d'accord. إذن عندنا l'histoire géo, la géographie, bien sûr. إلا كنت أنا ما درتش مادة من المواد اللي ذكرنا، bien sûr غادي نشوفوهم في le tableau. Donc on parle aussi sur l'histoire géo. L'histoire géo وهو تنتكلم على l'histoire وهي التاريخ، و la géo اللي هي la géographie, d'accord. Bien sûr, كما شفتوا دابا ما ذكرتهاش في التصاور الاولين، دابا انتم كتشوفوا قدامكم تنتكلم على l'histoire, d'accord, اللي هي التاريخ، وهذه مادة حتى هي مهمه, d'accord. وعندي la géographie اللي هي géo, histoire géo, donc هادو تيكونوا مقترنين ببعضهم. Il y a d'autres matières اللي ممكن تشوفوهم في الصوره، ولكن نقدر انا ما كتبتهمش في الطابلو. علاش؟ لان je cherche de ne pas prendre beaucoup de temps، يعني في la vidéo ديالي ما حتى نحاول باش ما ناخذش بزاف ديال الوقت. اذا bien sûr عندكم j'aime, par exemple, j'aime la langue arabe, j'adore la langue arabe, je préfère la langue arabe, je déteste la langue arabe. اذا هنا كنعطي شنو هو aimer هي كنبغي، adorer كنعشق، ثم préférer كنفضل، و détester هي كنكره. Ça veut dire كنتكلم على le contraire ديال هادو كاملين, d'accord. Je déteste واحد la matière, je déteste. Et comme vous voyez, هادو الا صرفتيهم في ال présent de l'indicatif راهما ce sont des verbes du premier groupe, comme vous voyez là، يعني du premier groupe، راه كتصرفهم بحال كتصرف parler ولا chanter ولا حاجة هكا. اذا pourquoi? Parce que c'est, comme vous voyez déjà, ça se termine par ER à la fin, donc on parle sur des verbes du premier groupe. Alors dans ce cas-là, qu'est-ce qu'il faut faire? شنو غندير في هذه الحاله؟ هو نقبط ال verbe ديالي, d'accord، ونصرفو في ال présent de l'indicatif، ثم بالتالي تنوض اشنو كندير؟ هو الا كنت نبغي واحد المادة تنذكرها مثلا بواحد من هادو، والا كنت نكرهها راه غنديرها بواحد من هادو. مثلا je préfère, c'est le contraire ديال je déteste ولا j'adore. Aimer, adorer, préférer, c'est le contraire de détester. Voilà, donc كيبان ليا بان comme ça vous avez bien compris ان شاء الله. سهله. في الوقت اللي تعطاك expression écrite ديالك في l'école وعطاك باش تقول مثلا quelle est ta matière préférée، غادي نقول ma matière préférée, c'est مثلا les mathématiques ولا sont les mathématiques, d'accord. ما عرفتش، c'est. نتكلموا على التربية على المواطنه، d'accord، la matière de l'éducation civique ولا le sport، l'éducation physique. Donc هكا غادي نكون نهيت la vidéo ديال اليوم. ان شاء الله نكونوا درنا واحد الحوصله حول الدخول المدرسي والاساتذه والعلاقة بيننا وبينهم، ثم التلاميذ كيفاش كينظروا لهم الاساتذه. مثلا تيقول لك brillant، travailleur، et cetera، شي واحد اللي هو خدوم، مجتهد، et cetera. ثم بالتالي ما علينا الا نعرفوا كيفاش بغينا نتعاملوا مع les matières ديالنا. وغادي يكون عندنا ان شاء الله فيديو كما قلنا اللي غادي نطرقوا فيه كيفاش انك ت gérer le temps ديالك في وسط برامج اخرى. شكرا والى فيديو لاحق ان شاء الله.